73. السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم مستمعينا، مرحبا بما كان يوصلكم صوتنا على 88 4 95 9 و 88 9. نهاية الجمعة لو 1 افريل، اليوم 5 ماي، فوالا مش لو 1 افريل، دونك 5 ماي. انت ظهر لي سنة كالندري فوالا استنى، 5 هو الشهر، 1 هو النهار، فوالا دونك 1 ماي غرة بينا 5 ماي ديريكتومون. غرة ماي. كل توفيق لكم في نهار اليوم اللي تقريبا نجموا نقولوا فيه اليوم ثلاثة حاجات، هذاك علاش بتاتر داخله بعضي شويه، هو عيد الشغل فوالا نورمالمون رتحوك، هذاك علاش انت اليوم داخله بعضك. دونك هو عيد الشغل في كل عام وانتم حيين بخير، في بلاد فيها نسبة البطالة توصل حتىش ل 14.9 بالمية. جمعة مباركة زاد كيف للجميع، ومع نهاية الأسبوع تكون تفرهيدة هكا البرشا من الناس. وفوق على هذا الكل سيدي رمضان، والنهار الثامن في رمضان، إن شاء الله يا ربي نصوموه بالصحة وبالعافية الكل. كل عام وانتم حيين بخير. زوم 73 من توا حتىش لل10 كل يوم من الاثنين للجمعة 3 سوايع نعديوهم مع بعضنا إن شاء الله. يلدو زوري من قدام الميكرو، صباح الخير ريم، مرحبا. بونجور يلدو. وحدنا قبل زاد كيف اهلا وسهلا بك قبل، مرحبا بك. شنو احوالك؟ في فورمه؟ مريم جاب الله في الاخراج كيما العاده. البدايه باش تكونوا مع السومير، خلينا نشوفوا شنو عنا اليوم في زوم 73 ورجعنا. السومير. خطة للإعلان على طريقة صرف المنح من وزارة الشؤون الاجتماعية، تفاصيلها من بعد شوية في زوم 73. استقالة 10 أعضاء من مجلس البلدي ببنان، شنو اللي صار؟ رئيس البلدية وأحد المستقيلين يوضحوا. في أكودة بسبب إطلاق راجل يتهم مرته بامتلاكها 4 مسدسات. في سوسة اعتداء بالعنف على عاون أمن طالب لاعب دولي بتصريح جولان، والحكم بسجن اللاعب 4 أشهر. تفاصيل الحكاية وشنو اللي صار في زوم 73. نحكيو اقتصاد في بالسياسة، الخبير معز الجودي يفسر لنا انعكاسات رفع الحجر الصحي اقتصاديا. هذا الكل واكثر بيان سور باش تلقاوها معنا اليوم في زوم 73. خليكم ديما برونشي. سينو قبل ما نرجعوا شويه على خبزنا اليومي والمواضيع نتاعنا اللي حضرناها لكم اليوم في زوم 73، خلينا نحكيو على قطاع من القطاعات واهميه الانعكاسات، خلينا نقولوا نتاع الكورونا ونتاع الفيروس كورونا اون جينيرال على القطاع هذا. باش تحكينا عليه تو سويت قبل في بالموصل. كانك تسمع بالموصل. صباح الخير، وان شاء الله تكون الناس الكل بخير. تحيي اليوم تونس كيفها كيف غيرها من بلدان العالم اليوم العالمي للعمال اللي يوافق غرة ماي من كل عام. السنة غابت مظاهر الاحتفال في وسط صمت وترقب وأسئلة برشا تجي في يوسنا وين باش يوصل بنا الحال. مؤسسات برشا وقطاعات أكثر منها اليوم ما خلصتش الناس اللي تخدم معاها. هي ماهيش واجده فلوس والا واجده، هذا موضوع اخر نحكيو فيه. بالموصل اليوم باش تحكي على ناس معينين، الناس اللي استنسنا بيهم يسربيونا في الوتله في القهاوي وفي المؤسسات، ربما اللي نمشيو لهم نلقاو فيهم شكون ينجم يمد لك قهوه، شكون ينجم يعطيك حاجه. الناس هذم تحطت على جنب وتنسات. الناس هذم فيهم شكون التوا مش لاقي كيفاش يشق فترو. هما في العاده يسربيو في الناس، اليوم الكورونا سربتهم كما حبت واشتهت وزادت عليهم الحكومه. كيفاش ننساو قطاع مهم كما القطاع هذا؟ اليوم نحكيو على العمود الفقري لبلادنا اللي هي السياحة. وجهنا مع الناس، مع اللي يجيونا من برا، مع ولاد بلادنا. فما ناس اليوم تخدم، وفما وتلة اليوم بليتو بأساميهم وقهاوي بأساميهم، يبعثوا الخدامة متاعهم باش يجيبوا لهم الورقة باش يعمروها ويجيبها له، تفضل عارفي هذه الورقة واعطيني 200 دينار. يهز عرفوا الورقات ويروح بيهم للدار، والى يومنا هذا ما ياخو حتى فرنك. الناس هذم كيفاش باش نتلفتوا لهم؟ شو لازمنا نعملوا باش الناس هذه تنجم تعيش كيما عيشتنا؟ اليوم بالمواصل قصيره اما معانيها طويله، على خاطر اليوم نورمالمون ما لقيت ما نحكي حتى الكلام هرب. ناس اليوم في الكياسات مسكره كيس، ناس مش لاقيه توكل صغارها لا حليب لا كوش لا حتى شيء، على خاطرو تو سامبلومون في البلاد هذه يخدم سيرفور. كانك تسمع بالموصل. تحية لهم الناس هذوما، وتحية للناس اللي أحيلت على البطالة في القطاعات الكل دون استثناء، على خاطر الناس الكل وضعيتها صعيبة اليوم. قبل نحكيو عليهم، انت خصيت بالذكر قطاع السياحة، الناس اللي تخدم في القهاوي، الناس اللي تسربي بين قوسين، الناس هذوما اللي خبزهم اليومي من الخدمة نتاعهم هذيك، هي خدم ياكل ما خدمش ما ياكلش. وقت اللي نلقاوهم يخدموا في مؤسسات كبيرة برشا
ما عندهمش فلوس، ما همش قاعدين ياخذوا في شهريتهم، قاعدين والحيله وين في فما دي زيكزامبل راهو يطلب من الناس هذم باش يمشي يجيب له الورقه يعمرها ويروح بها لدارو. معناها توا قداش عندنا احنا في الكورونا ملي بدينا، ملي جات الاجراءات حتى نتاع ال 200 دينار وغيره من ال 200 دينار، معناها فما على القيله 10 ايام ولا 15 يوم الناس هذم خادمينهم قبل ما يخرجوا جمله واحده. يروح بهم لدارو من با حتى يتلفت للناس هذم حتى الساعه احنا يلقاو لنا حل باش انتم نلقاو لكم حل. ريم انا باش نحكي في زاويه اخرى، انتم كفيتوا وفيتوا قبل، حكيت برشا معناتها حكيت بتفاصيل المعاناه نتاعهم، اما انا باش نحكي على جانب اخر، جانب العمل النقابي. اليوم في تونس فما نقابات قويه تدافع على منظورها وتاخذ لهم حقوقهم من ارباب الاعمال، معناتها راهو ما عندكش فكره كيفاش يخرجوا في معناتها يضغطوا، عندهم ورقات ضغط حتى على اصحاب معناتها العروفات المؤسسات. القطاع السياحي نقاباته ضعيفه، ماهيش قاعده تدافع على منظورها بالشكل اللي واجب معناتها يدافعوا به. حاجه اخرى اليوم نحكيو على هذايا قطاع، انت القطاع هذا مهمش والا منظم في تونس، عندهم قانون اساسي، هذم ناس راهم يخدموا كل نهار ونهار. يمشي اليوم يخدم في القهوه هذه، من غدوه يمشي يخدم في القهوه الاخرى، لا هذا يستعرف به ولا الاخر يستعرف به. حتى في النزل ندخلوا في الصيف 500 خدام خاطر مستحقين وعنا توريست وميسره، بعد نستغنيو عليهم ونخليو كان العباد المرسمين ونخدموهم في دي كونديسيون زاده على قدهم. دونك اليوم انا حسب رايي الكورونا جات فرصه لمراجعه القطاعات الكل، وضعية العمال في القطاعات الكل، سبيسيالمون القطاعات اللي كنا نتخيلوا لبس عليهم، كنا نتخيلوهم في ظروف باهيه وعندهم حتى راهو تربطهم علاقات وديه وعاطفيه بعروفاتهم. راهو ساعات السيرفور والا اللي يخدم في نزل تتجاوز مهمته انه يسربيك انت وقت اللي تمشي تقعد، راهو يمشيو يقضيو لعروفاتهم في ديارهم ويهزوا ولادهم للمكتب، معناتها العلاقه تولي حتى وديه. من باب اولى وقت اللي هو خدمك السنين هذيك الكل، نهار اللي تطيح به الدنيا وانت في مقدورك، على خاطر زاد راهو باش ما يقولوش نشيطنوا، ولكن زاد اصحاب النزل ما شاء الله عندهم مليارات. الراجل هذايا ولا المراه هذيا اللي تخدم عام كامل عندك مستحقه 200 دينار، 200 دينار ينجم يحطهم في سهريه ولا يشري بهم لمجه لولده، والا زاد ال 200 دينار هذيك ينجم يشري بها كادول لحد من معارفه، اذا كان بين قوسين باش ما تتجناش باش ما نتهمش وبعد كتراسي اللي في حق الرد. دونك ملخص الحديث، اذا كان بالحق في وسط العام نخدموا بعلاقات وديه ما فيها باس ما نخليوش عباد في ال50 وفي ال60 سنه، خاطر انا ريت شكون عمل في نزل في ال50 وال60 واقفين باش يسكروا الكياس، ما نخليوهمش مادين يديهم على 200 دينار وهما عرقهم وتعبهم في الوتيل والا في القهوه هذيك، خاصه في الشهر الفذيل هذا رمضان، الناس تنجم تقضي، الناس تنجم تاكل. والازمه احنا ديجا شهر في ازمه، باش تقول لي ما دخلتش انا شهر كامل معاك، ولكن انت اعوام وانت عندك وانت تدخل بالضبط. تحيه ليك قبل، شكرا ليك. انت هديه بالموصل 10 و8 دقائق. خلينا نعملوا ترتيحه صغيره بالموسيقى، بعد شويه باش نكونوا في المرشي مع منظمه الدفاع عن المستهلك كما عودناكم كل يوم على نجمة فم. Zoom 73